والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. صراحة هذه الليلة بوجود مشايخي الأفاضل والزملاء والإخوة رب أخ لم تلده أمه، يسرني ويسعدني في هذه اللحظات، وأعتبر هذه اللحظات من أبرك الساعات وأسعد اللحظات بأن جمعني الله معكم الأحباء في الله. فأشكركم شخصا. وفي هذه المناسبة ألتمس من شيخي ومربي وله منا علي وتوجيهاته وإرشاداته ما نسيناه، أستاذ الدكتور الشيخ عبد الرحيم المغزوي، الله يحفظه ويرعاه ويمسه الصحة والعافية. أريد من فضيلة الشيخ كلمة بسيطة توجيه لنا جميعا شيخنا، يا مرحبا. ثم الشيخ عادل إن شاء الله موجود بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. بادئ والحمد لله ان الله وفقنا جميعا وفرحنا بفضل الله عز وجل ان الشيخ الدكتور برويز الله وفق ويسر له اموره وتخرج بعد كفاح طويل في الدراسه مثل زملائه السابقين واللاحقين في الهند، وان شاء الله يكون باذن الله رسل خير ورسل سلام، وبما امر الله عز وجل به من تعليم الناس وتفقيههم وتوجيههم وارشادهم وايصال العقيده السليمه الصحيحه لهم، البعيدين عن كل البعد عن اي شذوذ او غلو او تشدد من القبيل هذا، وبعيد عن كل الجماعات والتكوينات والمكونات القريبه او البعيده او المقاربه او يعني بعيد عن كل الامور هذه، يعني ايصال سماحه الاسلام كما اراد ربه العباد سبحانه وتعالى، وامتثال قول المولى جل وعلا: لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه. ولازم نعرف اخواننا الكرام وخاصه طلابنا الاحبه بان الدين لله عز وجل. هذه قضيه مهمه جدا محوريه. اجتهادات الناس الفقهاء قديما وحديثا انما هي افكار يضعونها، امور يضعونها، تنميطات في العلوم يضعونها ويقيدونها لخدمه الدين وليس لخدمه انفسهم، لخدمه الدين. والاختيارات هذه للناس وترجيح الاختيارات هذه للناس، واضح الكلام؟ لكن في اصل التوحيد والعقيده والدين هذا لله عز وجل. هذا مهم جدا لانك تقوم بهذا الامر. يعني الجزيره العربيه قبل كذا قرن كانت مسرح للجهل، مسرح يعني عدم الفهم. وكما تعلمون ايضا الله عز وجل الامام محمد بن عبد الوهاب وكتبه موجوده بين ايدينا، كتبه، وهذه الكتب روشتات علاج للاوضاع التي كانت موجوده. عندكم كتاب التوحيد للامام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله عليه، اي شوف كتاب التوحيد ما تجاوز قال الله وقال الرسول، دائما خذ بيد قال الله. حينما تقول قال الله وقال الرسول للناس ما حد تختلف معه، قال فلان الناس كلها حد يجيب لك 100 راي و100 فكره و100 طريقه، واضح الكلام؟ فالناس تريد ما ينفعها في دينها، لانك انت داعيه لمن؟ لله. فالناس تريد الشيء اللي لله عز وجل. قال الله وقال الرسول. كنا في زياره من سنوات مع الجامعه الى شرق آسيا وفي دولة ماليزيا، فمررنا في طريق وأدركنا الصلاة في مسجد، فالصلاة في مسجد ونظرت سبحان الله وإذا طالب من الطلاب الخريجين من عندنا يفتح لهم كتاب صحيح الإمام البخاري ويقرأ عليه. والله أنا سررت ومنظر ما أنساه. أنت امسك في هذا في هذا الخط، امسك في هذا الخط. إياك وأن تخالف الناس أو تختلف مع الناس. إذا خالفتهم اختلفت معهم، إذا انتميت إلى جماعة انتمت الناس إلى جماعات أخرى. من أنت حتى ما الناس تؤلف جماعات وتعمل أشياء من القبيل هذا؟ عشان كده المولى جل وعلا من بداية التنزيل الحكيم أمر بالوحدة في الدين، في العقيدة، في التوحيد.
مو في التلاعب. ولتكن منكم أمة يصلون للدين، يقومون بإيصال الدين. أنت إنسان خادم للدين، لازم تضع في نفسك وفي بالك شيء واحد، انسى الكلمات. كلنا قرأنا في الكتب ومن أيام الدولة العباسية والأموية، وفلان قال وفلان قال وفلان قال وطلع ونزل. واضح الكلام؟ الدراسة العلمية شيء، والتعامل مع الناس شيء آخر. الناس تريد الشيء البسيط السهل. أمنا عائشة رضي الله عنها رأت رجل قال: أنت ابن عمير، أنت قاص أهل مكة؟ قال: نعم أنا قاص أهل مكة. شوف التوجيه لها، قاص يعني الإنسان يعظ الناس ويرشدهم ويوجههم بعد الصلوات. فقالت له: ماذا؟ يعني أنا من معين النبوة، زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت له: خفف فإن الذكر ثقيل. خفف فإيش؟ فإن الذكر ثقيل. والمولى جل وعلا ماذا يقول في حق الرسول صلى الله عليه وسلم؟ إن سنلقي عليك قولا إيش؟ ثقيلا. فالدين ثقيل، الدين مو قليل، الدين هذا تنزيل حكيم. ليه؟ لأن خاتمة الشرائع، خاتمة العقائد، خاتمة الأديان، فالدين ضخم. فأنت عليك بالشيء البسيط السهل المتيسر الذي يخدم الناس. أغلب الناس عوام، كثير من الناس عوام، وأنا واحد منهم. كثير من الناس عوام وأنا أولهم، يريدون الشيء البسيط السهل الذي يعرفهم، لا تدخلهم في العقائد العميقة. وهذا الكلام وجدته أنا عند السلف الأول الصالح، عند السلف القديم الصالح. مثل الحافظ ابن الجوزي رحمة الله عليه، إيش كان يقول؟ قال: تخير للناس، يعني الشيء البسيط، تخير للناس الشيء البسيط السهل المفهوم. إياك أن توغل في الناس تبعد عنك، حتى لو استلقوك وإنك طلعت فيهم الناس ما تبعد. عليك تفسير، عليك كتب العقيدة الصحيحة السليمة النظيفة. واضح الكلام؟ عليك كتب شيخ الإسلام ابن تيمية، كتب الإمام تلميذ ابن القيم، كتب إمامنا الإمام أحمد، وكتب الفقهاء لكن خفف عليهم، وأعطيهم الشيء مثل الملح في الطعام، مثل الملح في الطعام. عبد الله بن مسعود كنيته أبو عبد الرحمن، أين كان يعظ الناس ويدرسهم ويعلمهم؟ وين؟ في العراق. معلوم ولا لا؟ أن صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم ذهبوا في أماكن مثلكم كذا، ذهبوا في أماكن كثيرة في العالم. فالناس يعني كلامه جميل ولغته فصيحة ويحدثهم بما قال الله وقال الرسول فقط. إيش قالوا له؟ قال: والله يا أبو عبد الرحمن كلامك جميل ولذيذ، كل يوم نريدك تكلمنا وتعظنا وتحدثنا وتسمعنا. قال: لا أبدا، يوم واحد في الأسبوع يكفي. ليه؟ قال: أنا أتخولكم. شوف كيف أرجعها إلى النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه تأدب بأدب النبي صلى الله عليه وسلم. قال: أتخولكم بالموعظة كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخولون بها. ليه؟ مخافة السآمة علينا. إياك أن توغل على الناس وتعمل لهم برامج وتعمل أشياء، لا، دع الناس هي يعني تنظر إليه، أعطيهم الشيء المناسب، علمهم أمور دينهم، فقههم. ولذا النبي صلى الله عليه وسلم دعا لابن عباس رضي الله عنه وقال: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. هذا على العموم الناس. أما على خواص يفرق. الطلاب العلم إذا كان في درس علمي هذا يفرق، يختلف. واضح الكلام؟ كلامنا كان على عموم الناس. أما طلاب العلم وأصحاب الدرس العلمي، لا، أنت وشأنك ما شاء الله وما تعطي من البحر العلمي. واضح الكلام؟ والتفريعات والتقعيدات، إذا كان في درس العقيدة أو في درس الفقه أو في أصول الفقه، لكن بالنفس العلمي، بأخلاق العلماء. ولذا العلماء من قديم اعتنوا بأخلاق العلماء، بأخلاق طالب العلم، بأخلاق معلم الناس الخير. عشان كذا كانوا يسألون أمنا عائشة رضي الله عنها، قالوا لهم: ما هي أخلاق رسول الله؟ منعت الناس التي أتت يعني بعد. قال: تعرف علمينا ايش ارشدينا كيف اخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قالت: ما تقرؤون القرآن؟ كان خلقه القرآن، كان خلقه القرآن. انتم رسل خير ورسل سلام، والمملكة العربية السعودية شرفها الله عز وجل بخدمة الحرمين الشريفين، القبلة التي يرجع الناس إليها في اليوم والليلة 5 مرات ويفدون إليها على مدار العام وعلى مدار السنين والدهور 5 مرات. لها حق في رقابك، لها حق عليكم المملكة العربية السعودية أنكم تقومون بالواجب تجاهها، كونها هي أم البلدان. كونها هي ماذا؟ أم البلدان، لأن فيها بيت الله. انتبه ما تنسى، فيها بيت الله الحرام.
هذا مولد ليس فقط من عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما من عهد النبوة الأولى. سيدنا إبراهيم الخليل عليه السلام حينما أمره يعني ما أتى بمحض إرادات إبراهيم وين عاش تعرفون؟ كان في بلاد الشام والعراق وتنقل يعني، ذهب إلى مصر لكن عملوا له مشكلة وطلع من مصر. واضح الكلام؟ فماذا؟ أمره المولى جل وعلا أن يأتي إلى واد غير ذي زرع، فأتى إلى مكة ما فيها أحد نهائيا البتة ولا الطير الطائر ما فيه، وخلد ذكر القرآن الكريم بواد غير ذي زرع أقام بيت الله. وهكذا تسلسلت بعد ذلك أحياها النبي صلى الله عليه وسلم النبوة، ثم هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى هذه المدينة الطاهرة التي أنتم فيها. وهذا ليس باختيار صلى الله عليه وسلم، وإنما باختيار المولى جل وعلا له، لأنه أوري في منامه أنه يهاجر إلى بلدة ذات صرخة ذات نخل، فكان يتصور بأن النبي صلى الله عليه وسلم بأنها في هجر أو في غيرها من تلك المناطق، لكن أمر الله عز وجل أن يهاجر إليها. وهنا في المدينة المدينة فتحت بالقرآن، هي المدينة الوحيدة في الدنيا التي فتحها القرآن، المدينة الوحيدة في الدنيا. مكة فتحها المسلمون بالسيف في بعض المناطق في مكة. واسألوا من أتى إليه من صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم. أنتم هكذا يعني أنتم دعاء إلى الله بإيش؟ بالقرآن. وهذا ليس من عند التوجيه، وإنما هو من عند المولى جل وعلا، من عند المولى جل وعلا. الله تعالى يقول في حق الرسول صلى الله عليه وسلم: وجاهدهم به جهادا كبيرا. وجاهدهم به بإيش؟ بالقرآن. يعني المولى جل وعلا لم يذكر في الجهاد اللي هو بالسنان وبالسيف وبالقتال، لم يأتي به في وصفه بأنه جهاد كبير، وإنما أتى في ذكر القرآن. ليه؟ لأنك تصابر نفسك على أخلاق الناس وعلى الجفاء وعلى المتاعب، والذي يفهم مرة والذي لا يفهم مرة، والذي قد يأتي فيفاجئ ببعض الأسئلة. مرة كنا في جلسة في درس شيخنا الشيخ العباد متاع الله الصحة والعافية، قولوا آمين، فضيلة الشيخ العلامة المحدث المدينة الشيخ عبد المحسن العباد، حينما كان داخل الحرم، قديم الكلام هذا شوي، حينما كان في داخل المسجد النبوي، فسأله سائل شاب من أفريقيا وكذا يعني قال: إيش اسم أم عمر؟ ما هو اسم أم عمر؟ ما هو اسم فلانة؟ ما هو يعني. فأنت وطن نفسك يا طالب العلم، أيها الداعية. عند اليوم طالب علم، طالب صغير شيء في السن وكذا، غدا تكبر تجلس مكان الشيخ عبد المحسن في بلادك وفي عند أهلك، صحيح ولا لا؟ لابد أن تكون لديك ثقافة دينية، معلومات دينية. الشيخ برويز ما شاء الله الآن أخذ الدكتوراه. هذه أول مفاتيح العلم، أول درجة في المعرفة، أول درجة في ماذا؟ في الفهم والنظر. الآن يبقى جهوده الجامعة، المشرف، الكلية، كما يقال لجنة المناقشة، وكل هؤلاء عوامل مساندة حتى تؤهل الإنسان إلى أن يكون شيخا داعيا إلى الله عز وجل في المستقبل. واضح الكلام؟ فوطن نفسك. الحافظ ابن الجوزي رحمة الله عليه صاحب كتاب زاد المسير بإيش؟ يا طلاب الجامعة، زاد المسير في علم التفسير، كتابه زاد المسير. عنده كتب كثيرة جدا الحافظ ابن الجوزي رحمة الله عليه، ولديه كتاب في الحديث في الموضوعات اسمه إيش؟ الموضوعات، اسمه كذا الموضوعات. ولو كتاب في اللغة يعني في فن من فنون يعني الدراسات الإسلامية، اسمه نزهة الأعين النواظر في ماذا؟ إيش كنت تسووا؟ سندوتشات وبس وبرياني؟ نزهة الأعين النواظر في علم الوجوه والنظائر. هذا يعني علم يعني قيم جدا، قليل حتى كتبه محدودة. السيوطي له كتاب فلان بس يمكن 3-4 كتب شيء من قبيل هذا. ماذا كان يقول؟ يقول بأنك لن تستطيع، السيوطي يقول لن تستطيع أن تحيط بكل شيء في علوم الإسلام والمسلمين. يعني علوم الإسلام من العقيدة، من التفسير، من الكتب الضخمة ما تستطيع، لكن عليك أن تأخذ من كل تتخصص ثم تأخذ من كل علم بطرف. ابن عقيل الحنبلي هذا من أصحابنا الحنابلة له باع كبير، لكن حينما أتى غلاف ذكري
من أواسط آسيا ودمر الخلافة ودمر بغداد ودمر المكتبات الإسلامية، لأن أول شيء يعني اعتنى به عناية سيئة هو تدمير الفكر والعلم والمحتوى الذي يستند إليه المسلمون، وهو العلم وكتب العلم، أغرقها في دجلة وضعها حتى تفهمون بأن المستهدف هو محتوى الإسلام والمسلمين. فأبو الوفاء بن عقيل ألف أحد كتبه اسمه الفنون. اسمه ماذا؟ الفنون. في كم مجلد؟ 400 مجلد. 400 مجلد. هذا أحد كتبه فقط. الذي طبع مجلدين فقط، طبعت في ألمانيا يعني من قبل سنوات، عندي نسخة منهم طبعت بس، وعليها كل كتب أبو الوفاء بن عقيل ما هي موجودة. معظم كتب المشايخ والعلماء ويعني كان يوزن الكتاب بالذهب. الكتاب يا اخوان كان يوزن بالذهب. فالشاهد في الموضوع بانك ايها الداعيه، الحمد لله اليوم العلم تقرب لك، اليوم الحمد لله المكتبه الشامله في النت موجوده معك، صحيح ولا لا؟ يبقى هنا مهم جدا وهو ما يسمى باداره الوقت. مهم جدا اداره الوقت. عندك 24 ساعه لازم تعرف كيف تقرا، اما تتركها سبهلله كيف ما اتفق مثل حالاتي يعني، مثل ما تيجي مثل ما اروح مثل ما ما ينفع كذا، ما ينفع عمل الشيخ كذا. لابد تضع لك جدول، لابد تضع لك شيء من القبيل هذا، بانك تؤطر نفسك في المسائل. والمشايخ والدكاتره ما شاء الله عندنا ويفهمون. الحين كنت في الجامعه كنت اعطي الطلاب جدول للدكتوراه والماجستير، كيف خلال ال4 سنوات يقضيها بحسب الخطه، وكل باب فصل له ايام معدوده. انت لو وضعت نفسك خلال 24 ساعه، اذكر من الاشياء الطرف انا وضعت لنفسي خطه في بعض الاشياء، فقدت تقريبا 4-5 ساعات. 4-5 ساعات هذه وين راحت؟ فقدتها، يعني ما ادري هذا كيف ضايعه مني، ما ادري. واذا هي ساعات النوم، فقدتها. جلست ايام ابحث عن ال4-5 ساعات، كل يوم بساعه يعني اضع لي شيء فيها، الا 4-5 ساعات. استغربت والله، يعني انا مخسر والله، انا ما عندي شيء، انا اضعف خلق الله انا في ارض الله. فالشاهد في الموضوع انكم انتم يعني الحمد لله انتم المملكه العربيه السعوديه ايضا لها حق عليكم. المملكه السعوديه انشات الجامعه، انشاتها هذا المملكه، حكومه المملكه العربيه السعوديه، حكومه خادم الحرمين الشريفين من قديم الى اليوم، هي اللي تنفق عليها وهي اللي تمدها وهي اللي تصرف على الاساتذه وعلى الطلاب وعلى المنح. واضح الكلام ولا لا؟ فالمملكه السعوديه كما تعلمون يا اخوان تتعرض الى اشياء كثيره، ونحرها يستقبل السهام من كل جانب وصوب بسبب تمسكها بدينها وعقيدتها وحمايتها لحماء الحرمين الشريفين. فالله الله في بلدكم، هذا هو البلد الاصلي الذي يرجع اليه كل مسلم. بالله لو استهدفت مكه، ايش قيمه المسلمين؟ لو استهدفت الكعبه الشريفه، ايش تتجه الى اي قبله؟ لو استهدف الحبيب صلى الله عليه وسلم هنا عندك، الحبيب صلى الله عليه وسلم الذي يفتيه الناس وكل يوم. عمر رضي الله عنه قال والله يا رسول الله انا احبك كل شيء احب، ما يقال كلام محبتك فيه الا من نفسي. قال من نفسك؟ تعلمون توجيه النبي صلى الله عليه وسلم له؟ طيب راجعوا كيف وجه النبي صلى الله عليه وسلم عمر في المحبه. انتبه في المحبه الشرعيه، ليست المحبه المخالفه، لا، على حد قوله تعالى يحبهم ويحبونه، وقول عز وجل قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فمحبة النبي صلى الله عليه وسلم مشتقة وتابعة للأصل الأصيل، والركن الركين هو محبة المولى جل وعلا. واضح الكلام؟ واضح؟ فبالتالي أنت المملكة لها يعني حق في رقابكم انكم تذكرونها بالجميل وتدعون لولاة امورها وتدعون لاهلها، وما تنسونها من دعائكم بسواء ان الله يحفظها ويحفظ امنها وامانها. ونسال الله عز وجل ان الله يفكم. اليوم انتم الشباب، غدا ان شاء الله رجال وكبار، وابنائكم تسهلون لهم ايضا الدراسه في هذه الاشياء. ونصيحتي لكم بعد تقوى الله عز وجل تواصلون العلم في بلادكم وبلدانكم، وتقومون بالعمل. لا تقول أن أكتفي، لا، أنت واصل، اعمل. الله تعالى أمر، مو أنا اللي أمرت، الله عز وجل أمر وقل اعملوا بس يرى الله عملكم ورسوله. اعمل أنت، هذه كلهم هم هيئوك في بداية الطريق، حتى كنت أستاذ الشيخ الدكتور سمي ما شئت. الآن عملت. أنا والله ذهبت إلى أماكن كثيرة في العالم ووجدت
شباب الجامعة والله ما شاء الله فيه. مثلا من تلك البلدان نختم بها في السنغال، جامعة يعني إذا تسمونها أنتم علمانية أو شيء من هذا القبيل، أنشأتها فرنسا في السنغال، لا وجود لها إطلاقا في دراسة اللغة العربية والعلم الشرعي أبدا. قام وهذا الدكتور التحق في قسم من الأقسام يعني الموجودة عندهم، حتى أقنع المسؤولين في الكلية وفي الجامعة بإنشاء قسم للغة العربية. الدكتور كيف كان ما شاء الله عليه، والى اليوم اعتقد ما ادري موجود اليوم ولا لكن من يعني الخريجين الافاضل. اتمنى لكم الخير والتوفيق، وارجوكم تدعون للشيخ برويز، الله يوفقه ويسر اموره، وان الله عز وجل يجري الخير على يديه حاضرا ومستقبلا. شاكرين ومقدرين لكم، الله بارك الله. شكرا جزيلا شيخنا الكريم على هذه الكلمات التي لها وقع على القلوب، جزاكم الله خيرا. الآن قبل أن نأتي إلى حبيبنا الشيخ عادل الخديدي، معنا أستاذ زياد العمري أبو طارق، ما شاء الله له خبرات ميدانية وتجارب في مجال الدعوة في دول عدة، فنأخذ من فضيلة الشيخ أبو طارق تجربة واحدة بأعمال ببرامج بسيطة جدا وصغيرة جدا، ويستفيد من هذه البرامج ويوجهها حتى يفيد بها المجتمع. من إحدى يعني فكرة مبسطة وصغيرة جدا قام بها بعض الإخوة في إحدى الدول، كانوا يستشيرونني في بعض الدول، فقلت لهم اذهبوا ويعني لإحدى المستشفيات الخاصة بغير المسلمين وقوموا بالتبرع بالدم. فذهبوا هناك وتعجبوا من هذه الفكرة، فذهبوا بالتبرع بالدم وخرجوا باثنين الحمد لله أسلموا في تلك المستشفى، وأصبحت الصحف تتحدث عن أن المسلمين يعني من أناس يحبون السلام ويحبون ولديهم تسامح ولديهم المحبة للإنسانية، وفي الإعلام واستضافوهم في إحدى القنوات، وأصبحت لهم برامج وخصصت لهم ساعتين في القناة الرسمية، في كل أسبوع لديهم ساعتين يتحدثون فيها عن الإسلام. فقط فكرة بسيطة جدا. فلذلك جزاه الله خير الشيخ الدكتور تحدث عن الإنسان يكون دائما يعني لديه الدافعية والمحبة ولا يتوقف، ويبتكر دائما أفكار ذكية جدا حتى يصل إلى هذا الشخص الغير مسلم ويحاول أن يدعوه إلى الإسلام، أو على الأقل حتى يجعله في منطقة كمحايد ويحب أن يعني يحب المسلمين. والشيخ برويز يعرف بعض القصص التي ذكرتها له قبل فترة، كيف أن غير المسلمين يقومون بشراء بعض الأراضي ويهدونها إلى مراكز إسلامية، وهذا بالتعامل الجميل من المسلمين له. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير. ودائما يعني نصيحة لكم، أقول طالب العلم لا بد أن يكون هو وقفا لله، فإذا كنت وقفا لله فإن شاء الله بإذن الله تعمل كل الأعمال هذه، ولا ترجو لا مدحا ولا ثناء ولا ماديات ولا شيء، لا ترجو إلا رضا الله سبحانه وتعالى. فنجعل كلنا أنفسنا أوقاف لله، نوقف أنفسنا لله سبحانه وتعالى، ونعمل من أجل أن ننقذ أولئك المساكين الذين هم غير المسلمين. لابد أن ننظر لهم أنهم مساكين ويحتاجون منا. في اليوم الواحد يموت الملايين من غير المسلمين، ماذا قدمنا لهم؟ للأسف ماذا قدمنا لهم؟ قد تكون بعض السويعات البسيطة تعمل بها بعض المنشورات، تعمل بها بعض النصائح تفيد في ذلك، وتصل إلى من سبحان الله يرى هذا المنشور ويسلم. وترد لنا في بعض الدول من يسلم وعمره في 97 من عمره، سبحان الله. فأين المسلمين؟ وبعضهم عندما تدعوه الإسلام يقول أين أنتم؟ عمره في 70 يقول أين أنتم؟ هو يريد الإسلام ويبحث، لكن لم يجد أحد يوصل له هذه الرسالة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا جميعا أوقافا لله سبحانه وتعالى، وأن يوفق الشيخ برويز الدكتور برويز ويجعله إن شاء الله بإذن الله وإياكم مفاتيح، ويجعلنا وإياكم مفاتيح الخير
مغاليق للشر دائما وأبدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. الداعية الفقيه ما شاء الله. باعتبار نشكركم اولا شيخ زياد شيخ أبو طارق على هذه الكلمه واغلى نصيحه بان نكون وقف لله. والان الميكروفون يسلم للشيخ كلمه مختصره خلال دقيقتين شيخنا، باعتبار الشيخ قريب من الطلاب حبوب لدى الطلاب فنستمع. بارك الله فيك. بسم الله. مكانك الشيخ ما وانا تيمم ما يجمع بينهما الا في مسائل ما نشوش على بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. والله سبحانه وتعالى لا يعطي هذا العلم إلا من يحب، ولا يمكن أن يصل هذا النور إلى قلب أي إنسان. فالعبرة ليس بالحفظ، فكل الناس يحفظ، حتى المستشرق الكافر يحفظ، ربما يحفظ أكثر منك، وإنما النور لا يوقعه الله إلا في قلب من يحب. ولذلك إن الله ليرفع بهذا العلم أقواما ويضع به آخرين. فاليوم في هذا المناسبة العظيمة، مناسبة يعني حفلة حصول الصديق والأخ والحبيب الدكتور برويز على هذه الشهادة التي حقيقة هي التي تفخر بقربها من الدكتور برويز حقيقة، لأنه رأيت منه يعني من عنايته بطلاب العلم والقرب منهم. أنا أقول يعني ولن أكثر في الثناء على هذا الصديق لأنه يستحق الخير، أنا شخصيا سأفتقده، لكن أنا أقول لكم أنتم جميعا أعدوا العدة لهذا الموضوع. الآن لو أراد الدكتور برويز أن يستدرك هذه اللحظات التي أنتم الآن فيها ما يستطيع. يقول عمر رضي الله عنه: تفقهوا قبل أن تسودوا، أما السيادة ستصلك شئت أم أبيت، لكن أعد العدة لمثل هذا الموقف. بعض الطلاب الآن في مثل هذا الوقت، أنا أقول الفتن اللي يمر بها طلاب العلم أشد أكثر من أي زمن مضى. أنا أقول يعني وأنا أرى نفسي يعني صغير شوية، يعني فوق ال40 ما هو فوق ال40 كويس يعني. تمام. والله ما كان استغفر الله من طلاب، ما كان عنده في وقتي يعني قبل 20 سنة تقريبا من الفتن مثل ما تجدونها أنتم اليوم. كان عندنا للإنترنت يوم واحد، يخرج من السكن يوم الأربعاء. هذا اليوم أشوف إيش صار في الكوكب. أجلس من الساعة 8 إلى الساعة 12 واحدة في واحدة من المقاهي اللي جنب الجامعة. كان في مقاهي ما في داخل السكن، نروح لهذا المكان نجلس أشوف إيش صار في الدنيا، من الذي مات، من الذي عاش. أما الباقي كله في الجامعة. كانت الدروس في ذلك الوقت وأنا من أقل زملائي تحصيلا، ولا أقول هذا تواضعا، حقا وصدقا، كانت الدروس تبدأ من قبل صلاة الفجر. وكان اللقاء بالدكتور أحمد بن عبد الوهاب الشنقيطي رحمه الله حفظه الله ورحمه، حقيقة لا أدري لكن أذكر أنه كان تعبان جدا. كان قبل أذان الفجر بنصف ساعة أستقبل الشيخ في جهة الروضة، ويأتي بجيك معه فاضي أعبي له زمزم وهو يوتر. بعد الوتر أسلم الموية جيكم مليء، يقول: الله يا ولدي يملأك بالإيمان والحكمة والعلم. ثم بعد ذلك أبدأ القراءة عليه إلى أذان الفجر، وهكذا كل يوم. إذا ما كان طالب العلم يستثمر هذه الأوقات فترى ال4 سنوات تذهب في غمضة عين. وإذا بك مثل الشيخ برويز تبغى يرجع الشيخ برويز للسنة الأولى في الجامعة مستحيل، ما عاد في فرصة، راحت عليه. فلا تنشغل بغير العلم قدر المستطاع. قاوم هذه الصوارف عن هذا الطريق اللي أنت فيه. 4 سنوات قليلة في الدرس، والله قليلة ما تشعر بها.
بعضكم في المستوى الأول، بعضكم في المستوى الخامس، بعضكم في المستوى السادس. هل يستطيع الواحد منكم يشرح متنا من المتون الفقهية في مذهبك أنت؟ هل أنت جاهز لهذا؟ ترى الناس لن يسألوك فيما للأسف كثير من الطلاب مشتغلين فيه، سيسألونك كيف الصلاة، كيف الطهارة، كيف الزكاة، كيف أصلح زوجتي، كيف أصلح بيني وبين زميلي. هذا اللي يسألونك الناس فيه، لن يسألونك عن بعض الأشياء اللي أنت مشغول بها. الناس ما يحتاجون هذا منك، يبغون يعرفون كيف يصلون إلى الله سبحانه وتعالى. كلام مهم ولا مهم؟ كلام دقيق جدا هذا، صحيح. ولذلك هنيئا لمن يعني أعد العدة ليوم التخرج. يوم التخرج هو من أحزن الأيام على طلاب الجامعة، من أقصى الأيام يوم التخرج. ليش؟ لأن الطالب سينتقل إلى الدعوة مباشرة من غير أي تفاهم. أنت مباشرة ما ترجع إلى قريتك الناس سيصدرونك مباشرة ويسألونك في كل شيء مباشرة، وبالذات في الفقه. ما أقول هذا لأن تخصص الفقه، لا، أقول هذا لأجل حاجة الناس. الفقه يحتاجون الناس في كل زمان ومكان. ولذلك يا أحباب الكرام استغلوا هذه الأيام خير استغلال، فإنها توشك أن تذهب عنكم ولا تعود أبدا. فهنيئا لمن أكرمه الله بمثل هذا اليوم وهو مستعد لأن يعود إلى بلده، حصل علما نافعا وتعلم من مشايخه وقدواته كيف يوصل هذا العلم. وهذه مسألة لا تقل أهمية عن تحصيل العلم، لأن تعلم العلم شيء وبلاغه وأداؤه للناس شيء آخر. فليس كل إنسان يحفظ يستطيع أن يبلغ الناس، ليس كل إنسان حفظ يستطيع أن يبلغ الناس، وإنما بعض الناس يتعلم كيف يتخاطب مع الجمهور. هذه الأمور مهمة لطالب العلم. ولا يريدون الإنسان الفض الغليظ. والمجتمع لعلي أشرت في اللقاء السابق بس ما طول ولا طول إن شاء الله حتى اليوم. الناس يتأثرون بصاحب الخلق الحسن. يقول الله سبحانه وتعالى فبما رحمة من الله لنت لهم، أي أصبحت كما يقول كما نقل ابن كثير عن جملة من المفسرين الكلبي وغيره، قال فبما رحمة من الله لنت لهم، أصبحت قريبا منهم عظيم التحمل لأخطائهم برحمة من الله لنت لهم. قال ولو كنت فظا غليظا، ما قال غليظا، قال غليظا، ذاك اليوم ما كملتها جون الناس يشغلوني، انتم معي تعرفون الجلسة مستمرة. قال ولو كنت فظا غليظ ايش؟ القلب، ما قال ولو كنت فظا غليظا. ليه؟ قال المفسرون ولو كنت فظا أي سيء الخلق، سيء يعني الخلق والأقوى. ولو كنت فظا غليظ القلب قاسي القلب، لأن القسوة مكانها القلب. قال ولذلك قال ولو كنت فظا سيء الأخلاق غليظا قاسي القلب في التعامل مع الناس لانفضوا من حولك. هذا مع الرسالة، فما بالك بنا نحن الضعوف اللي يعني لا رسالة ولا غير، الله المستعان. نسأل الله سبحانه وتعالى يا أحباب الكرام في هذه الساعة المباركة أن يرزقني وإياكم علما نافعا، آمين، وعملا صالحا، آمين، وأثرا في الناس باقيا، آمين، وأن يرفعنا بهذا العلم ولا يخفضنا، آمين، وأن يكرمنا ولا يخزينا، وأن يعني يجعل هذا العلم دافعا وموصلا لنا للجنة. فليس كل علم نافعا، وإن كان قال الله وقال رسوله بالمناسبة، ليس كل علم نافع. فكم من إنسان قارئا للقرآن والقرآن يلعنه، وكم من إنسان يحفظ المسائل وهو في الحقيقة يستزيد من حجج الله عليه، حتى إذا وقف الناس بين يدي الله كان أول من تسعر بهم النار يوم القيامة. ليس كل علم نافع، ولذلك كان من دعاء النبي الكثير صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك علما نافعا. حفظكم الله ويسر الله. سامحوني إن أطلت. في حاجة سؤال معك يا شيخ يا دكتور عادل. جزاك الله خير، بارك الله فيك. لكن بحكم شيئين فيك الله يجزاك خير، أعرفها من الأشياء الفاضلة المحترمة، بارك الله فيك. بحكم كونك أولا في الفقه متخصص في الفقه، رجل فقيه رقم واحد. رقم اثنين الذي أعرف عنك ذلك ما شاء الله لك باع طويل في الإنترنت،
والشبكات والامور هذه. زمن اليوم زمن التواصل الاجتماعي وزمن الانترنت، بمعنى انك تخاطب الملايين. قديما كان يجلس الشيخ او الداعيه مع فئه محدوده من الناس. الان توجيهك للطلاب، للزملاء، لنا كلنا، كيف يكون الداعيه؟ الداعيه كما يقال، ما نقول داعيه الانترنت، وانما داعيه في ضمن شبكه التواصل الاجتماعي، وكيف يستثمرها الاستثمار في الدعوه الى الله، ولو لم يكن لديه اناس، او لو كان لديه اناس ويعمل بث كما ترون اليوم في جميع التواصل الاجتماعي. فبحكم خبرتك جزاك الله خير وتوجيهك لابنائك واخوانك ولنا جميعا، كيف يكون الانسان يستغل ويستثمر هذه في الدعوه الى الله وفي قضايا الفقه. الناس تحتاج قضايا الفقه العمليه. الله يجزاك خير. تمام. ولذلك هذا سؤال تواضعا منك، يعني جزاك الله خير، ودائما تعلمنا وتربينا حقيقه بلطافتك واخلاقك وسعه علمك. احبابي الكرام، الزمن غير الزمن، فلا تعامل الناس بعهد الأعمش ولا بعهد الحلل وتقول للناس لا تخاطبوني وأنا أتعامل معكم بطريقة كان الإمام الفلاني شديدا وكان فلان انتبهوا. لا تسيئون للسلف من حيث لا تشعرون. الزمن غير الزمن، ولذلك الداعية الموفق هو الذي يعاصر وسائل التواصل بس بعلم وحلم وبصيرة. علم يقيك من أنك تعطي الناس مسألة بلا علم وتفتي بلا علم وتوقع بين الناس وتخلط دماءهم بغير علم. الحلم لأن الناس سيهجمون عليك ويسيئون إليك، فلا تشتغل بالردود. نصيحة لوجه الله، والله العظيم خذوها وشعري أبيض، لا تشتغل بالردود على الناس، اشتغل بالعلم تحملا وأداء وإيصاله للناس وكيفية تقريبه للناس، ولا تشتغل بإساءات الناس لك. هذه خلاصة سنوات من العمل. فإن من اشتغل بالنظر إلى الوراء تعثر في المضي إلى الأمام. تفرغ فقط للتحصيل والأداء، ولا تشتغل بحديث من لا يستطيع أن يصل إلى مكانك أبدا. ثم يا أحبابي قلنا العلم والحلم وإيش؟ البصيرة، أن تلقيه على بصيرة للناس. فإن الناس في مواقع التواصل تختلف أديانهم وتختلف طرائقهم وتختلف أساليبهم، فلا بد أن تلقيه على بصيرة، تتعامل مع الناس بتعامل النبي صلى الله عليه وسلم. لما جاء الأعرابي إليه، والله العظيم هذه السنة عجيبة لمن تأملها. أنا ظهرت بشريتي قريبا قبل أيام، كم كنت أشرح حتى في الحرم، في مجالس الحرم، حديث الأعرابي الذي بال في المسجد. صحيح كل الصحابة هاجوا عليه إلا النبي صلى الله عليه وسلم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أوقفهم قال لا تزرموا، لا تقطعوا عليه بولته، رحيم. والصحابة يستمعون إلى أجلكم الله قرع بوله في الأرض في المسجد النبوي في المكان القريب، ما أنكر عليه ولا شدد عليه حتى انتهى، رحمة. أما أنا والله رأيت رجل أمام باب الملك سعود يدخن، كدت أن أموت من داخله. نحن بشر. البصيرة يا أحبابي. ثم أما مواقع التواصل يا أحبابي، معلش لو توقف الشيخ حتى انتهي تسمح لي. أما مواقع التواصل هل هي خطأ؟ أنا أقول خطأ لمن لا يصلح لها. أما الذي يصلح لها، وأرى فيكم هذا بإذن الله سبحانه وتعالى، فمن حصل علما بدل أنك تلتقي في مكان تتعب حتى تأتي باثنين ثلاثة يجلسون معك، تدخل في هذه المواقع يجتمع إليك الآلاف وأنت في غرفة النوم اللي أنت فيها. والله العظيم لو تدفع ملايين ما يجتمعون لك مثل ما يجتمع في بث واحد في برنامج من البرامج. وإذا بك تستطيع تفتح معهد كامل تلقي فيه درسك بخلق وعلم ودين تنفع به الناس. التطور مع الوسائل لا شك أنها حقيقة، أرى أنها من التوفيق. ولا تتركون هذه المواقع لمن يضل الناس بغير علم، صحيح ولا لا؟ لكن إذا دخلتموها، والحديث في هذا يطول جدا، إذا دخلتموها فكونوا إضافة عليها ليس عبئا عليها. أرجوكم يا مشايخ، لا سيما أنتم أهل العقيدة الطيبة وأهل العلم النافع وخريجي المدينة، إذا دخلتم هذه المواقع فانفعوا الناس ولا تضروا الناس من حيث لا تعلمون. أما المواقع لا والله بالعكس، أنا أقول التعاصر مع وسائل التواصل وتحويل هذا العلم إلى حلقات قصيرة على اليوتيوب. ما المانع؟ إيش المانع؟ أن تأتي إلى متن من متون الفقه، متن من متون العقيدة، متن من متون الحديث،
وتجعل فيه سناكات، ها نقول سناك، وجبة خفيفة دقيقة ونصف بجوالك هكذا، تتكلم بلغتك، افتح قناة في اليوتيوب. الذي تعلمته من الشيخ أنزله في اليوتيوب. ما تدري رب تموت في الغد، ما ينفعك إلا هذا. لا تقول أنا والله ما عندي علم، شيء تعلمته أتقنته بلغوا عني ولو آية. لا تنتظر حتى تصل لشيخ الإسلام ابن تيمية، لن تصل. وإنما إذا تعلمت شيئا علما وافيا بلغه في مواقع التواصل بالكلية. لكن انظر إلى المناسب في بلدك، يعني لا تروح لشيء. ما هو أنا اليوم يقولون إنه في الهند ما في عندهم سناب، صحيح؟ ما عندكم في تيك توك، ها؟ يقولون بعض البرامج ما تروح، لا، فأنت بدام في بلدك حاول إنك تشتغل بالبرامج الملائمة. في البرامج الملائمة اعمل عليها وادخلوا عليها واغزوا العالم من خلال هذه المواقع، لكن بالعلم النافع والقول الطيب والسماحة والاتساع واستقبال الناس واستقبال الأديان، بالذات الهند مشارب. ما تروح تشتغل سبسبة في الناس، ترى أنت أقلية في بلدك. لما تخرج هنا وتشتغل مصادمة مع يقتلوك في حينك، صحيح ولا لا؟ صحيح. ولذلك من الحكمة كما النبي صلى الله عليه وسلم فعل في صلح الحديبية، تنزل أحيانا تتنازل بما لا يضر مبادئك وأصولك، ما في مشكلة، لكن تروح تحارب خلق الله، تقول والله الدكتور عادل في الجامعة الإسلامية قال لنا سووا كذا، ما قلت كذا، إلا قلنا اتسعوا للناس. ويا رب إن الله يمتعنا أننا نشوف خريجي الجامعة الإسلامية يكونون هم المحور الذي تدور حوله كل الديانات وكل الأفكار وكل الطوائف. إذا اختلفوا يرجعون لطالب الجامعة الإسلامية، والله قرة عين وقتها، قرة عين. لكن ما يكون طالب الجامعة هو العنصر الدخيل الكريم في أي موطن وفي أي سياسة وفي يصبح عبئا. لا تكونوا مثل هذا. كثير من الطلاب للأسف الشديد، لكن وين البركة في مثل هذا؟ الله يا رب يجعلني وإياكم من هؤلاء. الله يجعلني وإياكم من هؤلاء يا رب يا كريم، ويختم لنا بخير ويخرجنا من هذه الدنيا كفافا. نبغى المخرج، وإلا والله في هذه الدنيا صعبة والفتن شديدة ومتقلبة، لكن الله يختم لي ويختم لكم بخير. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. الله أحسن الله عليك. الحياة لأنك توصل كلمة الله، دعك من أي أمر آخر. نوح عليه السلام مكث في قومه 1000 سنة إلا 50، يعني إيش أعمارنا؟ رسول الهدى الحبيب صلى الله عليه وسلم جلس في مكة المكرمة أم القرى كم سنة جلس؟ 13 سنة يدعو إلى أحكام الصلاة وقضايا الإسلام والأمور والجهاد. أبدا جلس لركن واحد، للتوحيد، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يعني باختصار شديد لابد أن تفهم المنهج القويم السليم الصحيح في الدعوة إلى الله. المنهج يلزمك بما يلزمك بالأخذ من كتاب الله، من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، بآثار السلف الصالح وأولهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكيف كان يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، وكانوا رحماء فيما بينهم. محمد رسول الله والذين معه ماذا؟ أشداء على الكفار ماذا؟ رحماء. لابد أيها الإخوة أن تكون رحيم. فحينما تلتزم بالمنهج، ما تنسى هذه الكلمة، التزم بالمنهج حتى لا تضيع، لأنك إذا ما التزمت بالمنهج ضعت، الله يخلف عليك، تتقاذفك الأمواج ومع الجماعات ومع الأحزاب والتيارات، والناس تطلع بك مرة وتنزل بك مرة. لكن إذا التزمت بالمنهج حتى ولو كنت لوحدك، لكن دياجير الضلال، الخطأ، الانحراف، المعصية، المنكرات، لا تعتقد إطلاقا بأنها ستمحى من الأرض. هي موجودة، وهذه كما هي سنة كونية فهي سنة شرعية موجودة في البشر، في الناس. الله تعالى قال ولا يزالون مختلفين، والمولى جل وعلا حكم بهذا الأمر في كتابه منذ الخليقة الأولى، بل منذ أن كان أبونا آدم في الجنة. في الخطيئة موجودة، المعصية موجودة، المنكرات موجودة، تمام ولا لا؟ لكن اسأل عن نفسك أنت أيها الإنسان، كيف تعدل مسار الناس؟ كيف تصلح الناس؟ كيف تقوم بهذا الأمر
فلا بد أن تنتهج نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام. ودعك من الشواذ في القول، دعك من الشواذ في القول وفي الفقه وفي الأمر كله، دعك من الشواذ وعليك بما ينفع الناس. قال الله عز وجل، هذا ليس كلام الله عز وجل، قال الله عز وجل: فأما ما ينفع الناس، ينفع الناس، الناس تريد يمكث في الأرض، الناس تريد الذي يعني يفيدها في أحكام الدين والصلاة والصيام والقيام، تمام ولا لا؟ وإياك أن تشدد على الناس، إياك والشدة، أنت لن تقوم بها، أنت يمكن لن تستطيع، عليك بالناس ما تستطيعون. أتمنى لكم الخير والتوفيق، أسأل الله عز وجل أن الله يوفقنا ويجعل دائما اجتماعكم واجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. حياكم الله شيخنا، أكرمكم الباري. كما سألتم شيخنا الدعوة الإلكتروني أو استخدام الشبكة العنكبوتية في مجال الدعوة. خالد الصبحي مدير للدعوة الإلكترونية كان معزوم، فجاء له عذر فاعتذر، وما شاء الله لهم جهد في هذا المجال، جهد ملموس. يسلمون يوميا 70 شخص ركن الحوار، وخلال أسبوع يسلمون 600 شخص، وكذلك شهريا أسبوع 600 وشهريا 2000 شخص، فاعتذر، وإلا كنا نستمع يعني أخبار سارة. ولكن معنا الشيخ مظفر العمري، ما شاء الله جهده في مجال الدعوة والإرشاد في الساحات الحرم جهد ملموس، وكذلك في الشبكة العنكبوتية نجد آلاف المقاتل دفاعا عن السنة وإصلاح وأمور تتعلق عن البدع والخرافات والخزعبلات. فنستمع إلى خبرة الشيخ، خبرة واحدة مثمرة مفيدة نافعة بإذن الله. شيخ الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. طلب العلم الشرعي نعمة من نعم الله. طلب العلم في الجامعة الإسلامية نعمة من نعم الله. والشهادة البكالوريوس أو الماجستير أو الدكتوراه نعمة من نعم الله. والسكنة في المدينة النبوية نعمة من نعم الله. وما بكم من نعمة فمن الله، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. فنحمد الله ونشكر الله على نعمائه الظاهرة والباطنة. ثم أبرك لأخي درويش أبو عمر على إتمامه الدراسة الدكتوراه، وأقول اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. وأسأل الله أن ينفع به الإسلام والمسلمين، وأن ينفع به العباد والبلاد. الحمد لله، نحن سمعنا عند المشايخ العظام والكبار، نسأل الله يحفظهم جميعا ويجمعنا وإياكم في جنة الفردوس الأعلى مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أنا الآن في نقطة أنا أقول لكم، الشيخ مشايخ تكلموا عن الدعوة وأهمية الدعوة وطرق الدعوة. أنا في نقطة في ميدان الدعوة مشايخ، أنا رأيت كثير من الدعاة يدعون الناس إلى التوحيد وإلى السنة وإلى الإسلام وإلى المنهج الصحيح السليم، ويفكرون بأن يتقبلوا جميع كلامه. المخاطب لابد يتقبل جميع كلامه، فهذه النقطة لابد يكون بيننا. ليس علينا هدايته، ليس علينا هدايته، علينا البلاغ، كما قال الله سبحانه وتعالى: عليك البلاغ وعلينا الحساب. عليك البلاغ وعلينا الحساب، وما على الرسول إلا البلاغ. هذا قال الله سبحانه وتعالى للنبي صلى الله عليه وسلم.
ثم ماذا قال؟ إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. وكذلك في موضع آخر ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. أنا رأيت كثير من الإخوان من الهند من باكستان من بعض الدول يأتون عندي يقول أنا أقرأ عليه آيات من القرآن وأيضا أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم، لا يتقبل هذا. فماذا يفعل؟ يترك مجال الدعوة، يترك، يغضب، يترك، يقول لا هذا أنت مخطئ، أنت على خطأ في الدعوة، هذا ليس أنت عليك فقط بلاغ. قل قال الله ثم يقرأ آية من القرآن وترجم له، وكذلك من أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم ترجم له، فقط هذا عملنا وعمله. أما هو يفهم، يتقبل، يسب، يشتم، يغضب علينا، يضرب، هذا صبر نصبر عليه. وكذلك ندعو لهم بالهداية. اللهم اهدنا. النبي صلى الله عليه وسلم كان يبلغ الناس وكان يدعو لهم بالهداية. اللهم اهدهم، اللهم اهدهم، اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. فلا نحن نبلغ كلام الله وكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم وثم ندعو لهم، وعلينا البلاغ فقط. هذا نقطة مهمة جدا. أولا النقطة الثانية، شوف نحن ما نقول بأن الآن يتقبل، كل ما سمع الآن يتقبل أمامي يظهر بأنه قبل فهم، لا، لعله يسمع ثم يذهب ثم يفكر والله يلقي في قلبه هذا الكلام الذي ينطبق أمامه وثم يهتدي. أنا بنفسي فضل من الله، فضل من الله، أنا أرى هذا الشيء، أسمع هذا الشيء. في ناس يتصلون يقول أنا سمعت من هذا الكلام والحمد لله أنا الآن على طريق صحيح. ما أظهر أمامي، أظهر بعد سنوات، أظهر بعد شهور، أحيانا باتصال، أحيانا بالرسائل، أحيانا لما يأتي للعمرة والحج. فلا بد هو ممكن يذهب من عندنا يفكر في الكلام وثم بفضل الله وبتوفيقه يتقبل، قبل أو ما قبل. الله سبحانه وتعالى يعطينا الأجر على إيش؟ إذا عندنا الإخلاص في القول والعمل، الله يعطينا الأجر. نحن لسنا محرومين من الأجر من عند الله. فهذا النقطة لابد نحن دائما يكون أمامنا، لأن أنا أرى كثير من طلاب العلم والناس هذا ما يفهم، هذا ما يتقبل هذا. فعلى كل حال هذه النقطة لابد تكون أمامنا، ونسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى، ونسأل الله العلم النافع والعمل الصالح، ونسأل الله أن يوفقنا دائما وأبدا لتوجيه الناس وتعليم الناس ونبلغ رسالات الله، كما الأنبياء قالوا أبلغكم رسالات ربي، أبلغكم رسالات ربي. نحن نبلغ رسالات ربنا القرآن والسنة. مثل المشايخ يقولون فلان وفلان، فلان وعلان، جماعات وفرق، وفلان شيخ وفلان، لا، كلام الله وكلام رسول الله. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما كتاب الله وسنة نبيه، وإمام مالك في الموطأ. فالنبي صلى الله عليه وسلم ترك الكتاب والسنة، ونحن أمام الناس نقرأ آيات من القرآن وأيضا أحد الرسول صلى الله عليه وسلم ترجم له، ونسأل الله لهم الهداية، وكذلك نسأل الله لهم لنا الإخلاص، ونسأل الله القبول. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال ويجمعنا وإياكم في الجنة مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خليك محلك يا شيخ. أنا أستأذنكم لأني بس وقتي يمشي. الله يعطيكم العافية ويبارك فيكم. أخوكم ريان قربان، أنا صديق الأخ برويز من أولى جامعة، أعرفه من 17 سنة. عاد ما أعرف أنا اليوم أكون فرحان ولا إني زعلان، أنا في الغالب إني حزين. هو يوم فرحة بس أنا بالنسبة لي يوم حزن، لأنه في الغالب خلاص يعني انتهت
مرحلة الدكتوراه، وغالبا حينتقل إلى مرحلة جديدة. أسأل الله له التوفيق والنجاح. ودائما أقول هذه بداية الرحلة. اليوم برسالة الدكتوراه، اليوم هذه بداية حياة جديدة وبداية إن شاء الله طريق جديد إلى مزيد إن شاء الله من النجاحات والتقدم. عرفت أخوي برويز من أولى جامعة، هو محب لكل زملائه، ناصح، أمين، صادق، ما شاء الله تبارك الله، مجتهد، دائما حريص على الدعوة، حريص على استقبال كل الجاليات. يعني دائما الله يجزاه خير، أسعد أنا بهذا الشيء. ما يجي ضيف من دولة الهند اللي دائما يقول تعالى ريان نعرفهم بالآثار التاريخية بالمدينة، ودائما كان لكل الجنسيات دائما داعي ودائما محب. يعرفوا أصحابه اليوم حضروا له ما شاء الله تبارك الله من أقصى الشرق لأقصى الغرب، الحضور كبير ومحبته كبيرة، ومجمعنا في جروب من 17 سنة إلى اليوم، الله يجزاه خير. فكل الشكر والتقدير لك. وهذه شيء بسيط يا أخوي برويز مني ومن الأستاذ محمد الخضيري ومن الأستاذ علي بادخل ومن معتز العبيد، كل زملائه اليوم ضباط كبار في الشرطة بأمن الدولة موجودين هنا اليوم، يعني ما شاء الله أصحابه كثر. الله يوفق. شكرا لكم، والله يديم الافراح ويديم الله يعطيكم. بين الحزن والفرح. بين الحزن والفرح، جزاك الله خير. الفرح لانه اخذ الدكتوراه، صحيح. الحزن بانه يغادر. ايوه، لكن ان شاء الله ان شاء الله يستمر في المدينه والله يوفق ويبارك فيه. الله اكبر. تفضل. الله يسلمك ان شاء الله. الله خير. يا سلام يا سلام، تزوج على طول. شيخنا هؤلاء جاءوا من دمام والرياض والخبر. ما شاء الله. جزاك الله خيرا. وياك طيران. جزاك الله مبارك وعقبالك ان شاء الله. مستجد انت في الكليه؟ يدرس معنا في الجامعه؟ انا مصور. मुझे जो दावत मिली थी वो ये कि मेरे 4 भाई यहाँ पर आ रहे हैं, तो इससे पहले कि हम सब इनको मिले, मैं उन परवेज भाई के चारों भाइयों को यहाँ बुलाना पसंद करूँगा। चारों भाई कहाँ हैं? चारों भाई प्लीज आए यहाँ पर। चारों भाई मुझे ये कहना है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी रहमतें और बरकतें शेख डॉक्टर परवेज के ऊपर इनायत फरमाई, और उसके बाद उनके जो भाई हैं तकरीबन 6 ये लोग 6 भाई लोग हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 6 भाई मिलजुल कर अपने भाई को दीनी, इल्मी और इस्लामी इल्म हासिल करने के लिए लगाया, और आज वो बिफज़लिल्लाहि डॉक्टरा का कोर्स कर चुके हैं और बहुत बहुत मुबारक हो। वैसे हर किसी ने कुछ न कुछ हदिया लाया है। मैं इंडिया का हूँ, हिंदुस्तान महाराष्ट्र कोकनी हूँ। हमारे जामिया इस्लामिया में 2 घोड़े थे, अब वो चले गए, एक तो चला गया, दूसरा इधर है। जैसे कि हमने खराज तहसीन किया था डॉक्टर सुफियान काजी को, उसी तरह आज हम कोकन काउंसिल फाउंडेशन की तरफ से
खराज तहसीन के सबब कोकन रत्न अवार्ड करते हैं। जी हमारे एक फैमिली मेंबर की तरह है माशाल्लाह। ये किसकी तरफ से है? ये शरीका की तरफ से है। अच्छा, आपकी शरीका, भाइयों की शरीका की भाइयों, जो मैंने यही कहा कि इनके भाई लोग माशाल्लाह तबारकल्लाह एक थे और वो क्रिकेट के बहुत शौकीन थे, हमें हमेशा मिलते थे। अल्लाह इंशाल्लाह बुला लेंगे उनको भी जल्द से इंशाल्लाह। उनकी कभी महसूस हो रही है। आइए भाई लोग सब आ जाओ, भाई लोग सब आ जाओ, की मोहब्बत है, सब उड़ीद वाले आ जाओ। मैसेज पर और 2 दिन पहले बोला हूँ मैं, उसी वक्त फ्लाइट की टिकट अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल करे सर। तेलंगाना एसोसिएशन और हैदराबाद एसोसिएशन का जो क्या कहते हैं अपनाइयत और मोहब्बत और इस कम वक्त में जो की मिसाल दी है बड़ी नादिर है। अल्लाह आपके मीज़ान हसनात में आपके तमाम यानी ग्रुप के हर फर्द का मैं शुक्रगुजार हूँ। शाकिर लकुम। जज़ाकल्लाह खैरन। परवेज भाई, ये हमारी तरफ से भी एक छोटा सा अवार्ड है और आप इसका तारुफ करा दिया। ये कोकन काउंसिल फाउंडेशन जो है सबके लिए काम करती है और खुसूसन कोकन में जिन लोगों को हर चीज़ की किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है वहाँ पहुँच जाती है। और परवेज भाई को खुसूसन हमारे कोकन का एक कोकन रत्न अवार्ड होता है, वो खुसूसन इसलिए भी दिया जा रहा है कि ये हमारे कोकन से भटक के उड़ुपी चले। इनका जो फैमिली नेम है नकवा है, वो कुकनी है, नंबर 1। नंबर 2, आपने सुना होगा कि कोकन में हाल ही में बहुत बड़ा सैलाब आया था और साइक्लोन भी आया था। उसमें परवेज भाई की जो फर्म है अलहुदा और खुद बजाते खुद परवेज भाई ने बहुत मदद करी थी और इसी तरफ से खराज तहसीन हम पेश करते हैं। ये रुतबा बुलंद मिला जिसे मिल गया मोहतरम और मुकर्रम शेख बारकल्लाह जज़ाकल्लाह खैर शेख। बिल्कुल दिल हमारे कोकनी अल्लाह ताला देखे कैसे माहौल बनाया। शोएब भाई का तकरीबन 300 बॉडीज को समझिए इंडिया तक मतलब पहुंचाना और उसके अलावा जितने भी मसाइल हैं हमारे हिंदुस्तानियों के, ये लोग माशाल्लाह दूर बैठ के उनको हल करते हैं। इन लोगों की ट्रेनिंग से अब मदीने में कोई भी वफात होती है तो मैं व्हाट्सएप ग्रुप बना देता हूँ और इन लोगों को फ़ौरन ऐड कर देता हूँ और आसानी से माशाल्लाह उस मय्यत की तदफीन हो जाती है। तो बहुत मुबारक है लोग, अल्लाह ताला बहुत शुक्रिया आप लोगों की मोहब्बत का। जो हम लोग जमा हो रहे हैं इसको अल्लाह कबूल फरमाए और जमा जो हो रहे हैं दीन की खिदमत ही हमारा हदफ हो। बारक अल्लाह।